مين المفتوح دي؟ ايه اللي مكتوب دي؟ لا تجيبي الحاجة اللي قلتلك عليه، لاني ماليش صالح باللي في باطنك. واه، ده تليفون يا ريحاني. ايه دي؟ في حد بيهددني؟ يا خبر يا ريحاني، يعني انت حبلي؟ ويا ترى مين كمان اللي ضحك عليكي دي؟ يا ترى اخواتك هيعملوا ايه؟ ولا امك؟ لكن ليه كده يا ريحاني؟ ليه ضيعتي عيلتك كلها وفضحتيه؟ هاتي التليفون بتاعك. انت ايه اللي خليكي تمسكي التليفون بتاعك؟ اهدي يا ريحان اهدي. وبعدين التليفون اهو، انا عملت فيه ايه؟ وانت مالك يعني؟ انت بتقري حاجه مش بتاعتك وحاجه ما تخصكيش ليه؟ اهدي، هو انا بمسك تليفونك؟ سيبك من الكلام اللي انت بتقوليه دلوقتي يا ريحان. مين اللي بيهددك في التليفون دي؟ احنا لازم نتصرفوا. اللي انا عرفته يعني ان انت حبل، صح ولا ايه؟ لا ما حصلش، والرساله دي مش بتاعتي. الرساله دي بتاعت واحده صاحبتي، واحد بيهددها. ما فيش اي حاجه خالص من اللي انت قريتيها دي.